هي، اللهم بارك. السلام عليكم، معكم جانت الريدر. عارفيني في اخر فيديو جبت واحد النيترو من محطة الزيان اللي كانت عندي، ها هي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نضرب بها دويره قبل ما نلونسي به، لانه اي موتور شريته حتى كندور به مزيان وكنشوف الماكينة واش غيطيح به en panne ولا لا، عاد كنعطي داك ال produit لل client ديالي. ها هي النيترو. دابا غنخرج نضرب بها واحد الدويره ان شاء الله، ومن ثم نشوف الموتور واش مزيان ولا لا، ومن وراها غيجي ال lancement ان شاء الله. ها هي، اللهم بارك. démarrage راه بصمات، اللهم بارك، الشاك ما ساتر. ودابا نجربوا الموتور كيف ما قلت لكم. اللهم بارك، طالع غير كيضحك الموتور. ندير واحد الوقفة هنايا نعرفكم على الموتور اكثر. الموتور الدراري راه جربته شحال من مرة، الموتور الدراري راه جربته شحال من مرة. صراحة غتسمعوني قلت بلي الموتور راه جربته شحال من مرة، من هاد المرة نيت اللي كتشوفوا دابا قدامكم، وشفت شحال شدت به السرعة، نتوما غتشوفوا شحال، وكيبقى يخرجوا لي الطوموبيلات داكشي اللي تفرينيت. اما الموتور راه كيوصل 80 كاملة. الموتور شد بيه 73 وبديت كنقص حيت الطريق عامرة. دابا نرجعوا للشرح ديالنا. الموتور الدراري جربته شحال من مرة صراحة، اللهم بارك. ها هو دابا راه خدام الموتور. لا ماشي هاد الصوت، هذا ديال السونطر والو. ها صوت الموتور، سمع، خاصو يمشي هذا السقولي. الله يبارك. ها انتم groupe 14 كاين هنا، ها هي السيكات كاينه هنا كذلك. انا نوريكم، ها هي تحلات هذه اوتوماتيك، ها هي 14، وكاينه هنا كذلك 14، ها هي، وكاينه 14 حتى في الماكينة. دابا كتبان، شوف، ها 14، الشاك ماسيطو وبومبا ديال مرسيدس. نيترو فيها بومبا ديال مرسيدس، ماشي بحال فيها بومبا عادية. compteur original، ها انتوما. موتور خصو واحد الغسله، شوف شحال مغبر الموتور. démarrage بصمة، démarrer start وهكا وسير قضي غرض. الله يبارك. بومبا original تاعي بجوج. ما يمكنش نعطيكم اي حاجة على هذا الموتور في هذا الفيديو، تسناوني ان شاء الله نلونسي لكم الموتور للبيع.